هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير يا ربي. ان شاء الله فوتوا رمضان بخير والصحة والهناء. نقول لكم صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم. ان شاء الله ما غلبكمش، نتوما اللي غلبتوه، انا ساعة يغلبني ساعة نغلبو. هذا هو رمضان، الاجواء تاع رمضان. كي تخرجي كي تسهري، تعرفوا في رمضان فيه بركة، فيه نعمة. رمضان حلو مع العائلة et tout. كما العادة في هذا الفيديو حبيت نشارك معكم الاطباق اللي مولفه ننزل les vidéos فيها. كما عودتكم في رمضان قلت لكم راح ننزل فيها فيديوهات، بصح البارح ما نزلتكمش الفيديو parce que جاوني ضياف واهتمت بهم. هاد la vidéo فيها واش طيبت وفيها المشتريات تاع المواد الغذائية. شريت بوراك، شريت le thon، شريت الكسكس، شريت du jus قرعه تاع jus كبيرة، شريت حرواترك، شريت السكر، شريت تاني les frites parce que خلص لي، عاودت شريتهم. voilà، متنساوش ديروا abonner وتشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس وال like وال commentaire شباب كيما نتوما. وشكرا على التعليقات تاعكم في كل المواقع اللي تبعوني فيها، وشكرا على les abonnés اللي جاو جداد في القناة، نقول لكم مرحبا بكم. واللي دار لي abonner وال partage نقول لكم شكرا لكم بزاف على المتابعة في كل المواقع اللي نزل فيها فيديوهات، الانستغرام، تيك توك وكامل. وثاني عندي قنوات واحد اخرين مهتم باللغات والاخبار والمكياج، راني عندي قنوات spécial هذا الشيء، راح تلقاو رابط في صندوق الوصف. هنايا زلابيه من كل انواع شريت voilà. وهنايا ثاني راح تلقاو في هذا الفيديو المشتريات القضية اللي قلت لكم عليه. نقول لكم صحة فطوركم، ان شاء الله تعقبوا هذا رمضان بالصحة والهنا والعافية. ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد. هنايا درت طاجين الجلبانه مع القرنون، اما هنايا درت ال courgette ومع البطاطا، خلطت فيها كلش، درتها مقلي. اسفه على الصوت تاعي، كنت مريضه بصح دوكا راني الحمد لله. وشكرا لجميع اللي تبعوني اللي سقساو عليا، راني مليحة والحمد لله. اسفه برك على الصوت تاعي كيفاش كان وكيفاش ولا. l'essentiel ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش ال partage. تلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة سهرتكم. Bye à la prochaine vidéo.